اهلين وسهلين في راندوم جيت او البوابة العشوائية. رجعت لكم مقطع جديد من لعبة ميني نينجاز زي ما انتم شايفين في العنوان، وانا ابغى العب في هذه اللعبة بس اتوقع اني بضطر العبها بالكيبورد مع اني ما ابغى العبها بالكيبورد. اوكي create a profile. لا عاد ابغى العبها. طيب هذه بيده اوكي اصلا عادي ما في مشكلة. نقول انتر. طيب وبعدين هذا اوكي ما في مشكلة. نجرب نلعبها بالكيبورد. نجرب نختار صورة لنا. ايش الفرق بين هذا؟ اوكي هذا عنده سيف وهذا عنده اوكي فهمنا. ناخذ العادي ما في مشكلة. اوكي play game options video controls virtual اوكي horizontal look mouse sensitivity use controller. اوكي طيب انا ابغى محطوط اون بس ما اقدر احرك. لماذا يا ابني؟ لماذا؟ ما الذي فعلته لك خاطئا؟ ما في مشكلة اصلا عادي. change controls اوكي movement ما اقدر. اوكي ما في مشكلة اصلا عادي. نروح على play game. Long ago, when the evil samurai warlord was banished the first time, an era of peace and tranquility descended upon the empire for more than 300 years. The dark castles he had built were abandoned and slowly fell into ruin, and the villagers across the countryside no longer lived in fear. As the years went by, the secret of the powerful Kuji magic was hidden away in ancient shrines, and the people of the villages and towns went back to farming and going about their daily lives. Then one day, something changed. Terrible storms began to brew over the mountains on the distant horizon. Floods and earthquakes began to appear in the flatlands. Looking down from the mountain where the ninjas lived and trained, the ninja master could see that something was terribly wrong in the world. Animals were seen fleeing for their lives. Some spoke of mysterious figures hunting and caging animals for some unknown purpose. The truth was that the evil samurai warlord had returned and had started raising an army of evil minions to aid him taking over the world. He had begun using forbidden Kuji magic to twist innocent animals, transforming them into mindless samurai warriors. The warlord would send them forth to recapture his castles of old and use them as a basis for terrorizing the surrounding countryside. There was just one flaw in his plan. By using the Kuji magic in such a way, the evil samurai warlord was once again upsetting the balance of nature, bringing the wrath of the gods down upon the earth in the form of ravaging storms. The larger his armies grew, the worse the storms became. The ninja master knew none of this yet, though he knew that something must be done to get to the bottom of this mystery. It was his sworn oath to protect the balance of nature, an oath he could never allow himself to break. A decision was made. The ninja master sent his most skilled ninja on a quest to discover the source of the storms. Many suns and moons passed, and no word from the ninja returned. The master sent another of his best, but again, nothing. Again and again, he sent his ninjas forth, but again and again, not one of his agents returned. Soon, there were only 2 ninjas left, and they were the last ninjas he would have ever chosen to send on such a perilous quest. But it appeared that the fate of the world could lay in the hands of these last 2. باقي نينجا وين؟ مدينين جايين وهو المعلم. اوكي دائما هذه القصة يعني دائما وابدا الالعاب اغلبها اللي فيها نينجا يكون اللي هو هذا. ايش هذه الضربة الغريبة؟ ليش ما في اصوات؟ هل انا شايل اصوات وانا ما ادري؟ اوديو هذا هي 10 كلها. فيديو جاما سبتايتل اوكي ما علينا منها. difficulty medium كالعادة. هي اللعبة ما فيها اوكي فيها
اوكي يخلص. ايش هذا؟ اوكي يورينا الطريق. حلو كيو. ما ادري ايش قاعد اسوي. اوكي ما ادري ايش هذه الاشياء. كنت احاول استكشف. اوكي ما ابغى ارمي. اوكي غصب ارمي. اف يرمي. وهذا يورينا الطريق. ار ما ادري ايش سويتي. ما يسوي شيء. اوكي عندنا رقم 3 يسوي زي كذا. 1 اتوقع. لا والله 1 غير. 2 عشان اختار. و3 سنارة. 4. اوكي تاب ما يسوي شيء. دائما كذا انا اول ما ابدا لازم اني اتعلم بنفسي. لا تسألوني ليه. يتكسر الجدار. ما علينا. ليش ما في اصوات؟ اوكي بلعب. It is good that I found you. There is something terrible going on. I went down to speak with the village headman below the mountain to see if he knew anything of our missing ninja friends. He did not. Instead, he had strange tales to tell. He had seen samurai moving in the forest across the river, bearing a mysterious crest on their flags. The samurai were apparently hunting animals and taking them deeper into the jadestone forest. The only thing that lies in that direction is the old castle, but that fortress has long been abandoned. So I thought. Hero, I need you to quickly finish your training. You must set out down the mountain and travel to the castle. Perhaps there you will find some answers to this riddle. To help you on your journey, the Tengu have woven you some special huts at my request. These are no ordinary things. They have been made of a special weave which can turn an arrow, among other things. Hurry to the dojo and speak with Zen. He will complete your training. When you are finished, I will be waiting for you at the main gate of the village. Okay. Space. You have received your ninja hat. Press 4 to put on and take off the hat. ايش الفائدة طيب اني احطها ولا اشيلها؟ Go to dojo. طيب ما ادري ايش الفائدة منها. المهم ما علينا. ليش شالها 4؟ لاني ضغطت كيو شالها. اوكي ما في مشكلة. 4. اوكي يا جماعة الخير ما ادري ليش ما في اصوات. حرفيا ما ادري ليش ما في اصوات. احس ان الوضع غبي وانا اوبشن اوديو. وات ساوند افكت. فيها مشكلة اللعبة ولا ايش بالضبط؟ المهم ما علينا بنشوف. بلعب جيم مدته يمكن 20 دقيقة نص ساعة بشوف ايش ياخذ مني. سبيس. طيب يا جماعة الخير وانتم بتقررون اذا نحن نكمل ولا لا. القرار راح يكون لكم اذا نكمل او لا. اوكي هنالك بطة. سبيس. Good morning. It feels okay. ما علينا. ما ابغى اقرا. مو بفاضي للقراءة. انا فاضي لاني اذهب للتدريب. I guess it's my turn to save the world. Now that the others have not returned, I hope Shun and Tura. I'd see you soon. I hope and you sure. ما علينا. هذا مو بهذا شو اسمه هذا صح؟ هذا مو بالشي اسمه هذا. اوكي انت ايش يقول؟ Tura has not returned, so they are sending me on a mission to find him. Hopefully we will both be back soon. Shun. هذه ما اقدر اسوي فيها شيء. اوكي صاحبنا ما علينا منه مع انه هو البطة الزعيم حقنا. اوكي عندنا كيو عشان تسوي كراوتش. انت شو تقول؟ Did you speak to the ninja master? These are days, young one. First the stone, mysterious
appearance I wonder what it could all be. اوكي في فلوس في الموضوع يا اخي، ما اقدر العب زي كذا على الصامت. تن ترى تن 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 ترى ترى تن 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 عشان اطلع اصوات. تذكرون هذه اللعبة اللي وقو اذكرها انا، كانت لعبة زي كذا جو تو دوجو. اقدر اضغط قدام مرتين عشان يركض. ما ادري ركض ولا انا تخيلت، ما ادري بصراحة. فلاش ما ادري ايش. ما احب الالعاب اللي لازم تمشي بالضبط على هذه عشان تاخذها. الالعاب اللي يخلونك تسحبها احسن. فور اوكي نايس والله. قاعد استكشف صح؟ انتوا تبوني اروح لهذا وانا قاعد استكشف. اسف ما ادري في فرق، ما ادري ما في فرق. اولد ما في شيء. اوكي اقدر اصيد صح؟ كانت عندي سنارة رقم 3. اخذ السنارة. هولد ماوس بutton 2. اوكي احطها هنا. حلو. الحين اسوي 3، لا مو ب3، 2 واخذ الماوس. اقصد هذه. اوكي ايش كيف كنت ارمي هذا؟ لازم اصير اقرب. أربعة يقول عشان ارمي هذا. ممكن اسوي 4 علشان اقدر اني اسوي اف. اي عدل، بس ايش استفيد طيب؟ ايش هذا؟ استفهام ايش هذا؟ اوكي انت زي كذا بعدين زي كذا. ايش هذه الحركة؟ اوكي نايس سوشي، بس ما ادري ايش اسوي في السوشي. اوكي يا اخي ما ينفع زي كذا بدون اصوات. قلومي قال لي لعب اللعبة وحلوة اللعبة بس بدون اصوات غبي الوضع، والله مرة غبي الوضع. ما الحكمة من انه لا يوجد اصوات؟ اوكي خلونا والله العظيم صوتي تعبان بعد هذه اللعبة اللي لعبتها امس. اوكي نتحدث اليه. So you finally decide to show up here. Okay, next. The Ninja Master has instructed me to finish your training as quickly as possible. Then will be very different, okay, than the others. I will go over the basic one last time. And you will be giving your final test. Now attempt to attack my assistant here. Okay. يوه ما ادري حتى كيف الاصوات. اوكي ماوس اوكي عشان اخليه هذا. حلو طيب. يوه اوكي ما علينا اوكي حلو قاعدين نضرب. احنا قاعدين نضرب، ما ادري ايش اقول يعني. قاعدين نضرب. ايوه زي كذا المفروض انه هذا اوكي. today but there is still time. اوكي عشان يورينا الطريق يعني اللي هو هذا. ليش قلومي تقول اللعبة اذا اللعبة ما فيها اصوات؟ اللعبة ما فيها اصوات ما تنلعب حرفيا يعني. تخيل انك تلعب لعبة بدون اصوات. سبيس ما ادري ايش فايدتها. تشيك بوينت. اوكي تشيك بوينت. ابغى اغير رقم 2 واخذ هذه. اوكي نحتاج هذه اكثر. خلني عشان الناس تحسبني اني عابر سبيل ولا تهجم علي. انت ايش سبيس. اوكي
اوكي. طن طر طن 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 طرن طر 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 طن طرن. هذه ايش هذه؟ شوف. اوكي. اوه نايس نايس. اقدر اتسلق بعد. اوكي اوكي حبتين والله، عجبتني اللعبة. خلاص احسن لعبة. عندك لعبة ثانية تقدر تقفز على هذه وتضرب؟ اتحداك. لا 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 لا. شوف رجول الصغار من ادري يقولون ميني يا قنوسي. لا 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 لا. اوكي نودنتين. اوكي رقم 3. بعدين ناخذ ماوس 2 بتن، مدري 2 ماوس بتن نحطهم هنا. بعدين نسوي زي كذا اكزت، لازم هذا. بعدين رقم 2 فلاش اوف سترونج. اوكي هذا اف ما اقدر صنع عادي. سبيس هنا سبيس، ما ادري ايش يكتب فروت ما ادري ايش ولا يتخيل لي. اوكي اصلا عادي. ايوه هذا اقول لكم مين يتذكر لي هذه. you must complete your thing before leaving. الحين هو ارسلنا للخارج ولا انا غلطان؟ ايوه اوكي. اوكي انا غلطان انا في غلط اوكي. ايه ذيك اللعبة اقول لكم اللي تن ترى تن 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 ترن ترى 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 تن ترن ترى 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 وقو. انا ادري انه مو بالكل يعرفها لانها لعبة قديمة مرة. تن ترى تن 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 ترى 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 تن تن مدري ترى ترى تن تن تن. تشيك بوينت. الى الان اللعبة مو بجميلة يقولوا انت خليتني العب في لعبة مو بجميلة. اوكي شفت يقول عشان اصد اضرب. اوكي حلو اضرب. يوه يا وسخ تبل لكم كلكم. اوكي ما ادري ايش اخذت انا بس واضح انه level up reward. اوكي you have learned to ايش sprint. اوكي press and hold alt. اوكي اخيرا الحمد لله الحين نقدر نركض alt. ضحك اللعبة بس بدون اصوات مو بعدلة. صح عندي ازرار انا في هذا. نسيت ان عندي اوه نايس. لا تسألون ايش هذه الاصوات. اوكي حتى هنا من الموسيقى افا. هذا صاحبنا صح. هذا النينجا الثاني. هم يقول 2 نينجا وين يعني جمع نينجا وين. اوكي حلو. يوه. اسف بس بتسمعون صوتي هذا اللي موجود يا اخي. ايش اسوي لكم هذا الموجود يعني حتى في اللعبة محطوط لنا شو اسمه هذا عرفتوا فما اقدر اني اقول لكم شو اسمه. الحين لازم اركض صح. اوكي alt. اوكي خلنا نجرب. اسف. اوكي في اصوات حلوه. قلت لكم بس ما صدقتوني. حركات نقدر نلعب فيك. ذاك يشبهني اكثر فالمفروض اني العب في ذاك. فوتو. You have found Photo. He is the largest of the ninja and his best friend. Okay. Match him up against the large enemies on your journey. Okay. عشان يعني إن يضربهم يكفخهم. طيب أبغى ألعب فيه الحين أنا. ما أقدر ألعب فيه. Found him. Sometimes I wonder what you would do without each other. Press 1.
ناخذ هذا. هيا هيا هيا. يلا الحين اطلع لكم اصواتهم. عرفت انه ما ادري كيف اصواتهم، لكن هذا احاول اطلع اصواتهم. هيا. خلنا نشوف الركضة حقته. نايس نايس. قلت لكم في شبه اكبر يعني، هذا السبب اللي خليني متحمس. هيا شايب دبا and select. okay I have ايش many the way of the Neighbor past since one has. اوكي ما علينا منه ما ابغى اقرا، ابغى اشوف ايش. وصلنا 20 دقيقة واحنا ما خلصنا التدريب. اوكي اصلا زي كذا في هذه الحالة بس نص ساعة كافية. اجل move higher into the new tall grass. كنترولي. okay, attacking target like this will deal extra damage and ish. okay nice. can use red energy, execute power attacks, press and hold لا اعلم ايش هو. to enter power attack mode. ايش هذا؟ تاب؟ مو بتاب. شيفت لا. فوكس and اوكي كيو صح. اوكي كيو اوكي. طن اوكي حلو لفلت صح؟ لا ما لفلت باقي. بعدين يا ماستر شو اسوي بعدين يا ماستر؟ اروح هناك. طيب يا ماستر الحين بروح هناك. ها ماستر لا تقص علي، انت قلت روحوا هناك، انا بروح هناك. وين يا ماستر؟ اوكي هناك ها اوكي. الحين انا رايح يا ماستر، رايح. عرفت انه بعدين خلاص الحين نطلعها. الحين نقابل الماستر حقنا ذاك. بس ليش ما فيها اصوات؟ والله قاهرني هذا الشيء، والله مرة قاهرني. المفروض يكون فيها اصوات. قلومي قصيت علي. يقول لي لعبها حسين كويسة مرة. اوكي هذا لازم اطقه كذا بعدين اطقه، اطقه كذا بعدين اطقه. اوكي اطقه كذا بعدين اطقه كذا عشان يموت. اوكي زي كذا. اوكي ماتوا صح. اوكي نايس. ناخذ هذه لان هذه. اوكي حلو يعني تقريبا حلو. مو دايما حلو بس تقريبا حلو. انا زعلان انه ما فيها اصوات. احس انه لحالها ما تكفي، يعني تحتاجون اصوات ثانية. عرفت ما يعني تأثيرات صوتية. هيا يا قلب هيا. took you long enough. ما ادري ايش كذاب. ما long enough. انت كذاب. find the secret Koji shrine. the spell ما ادري ايش. okay master I will go to find it. okay master. يا الوسخ. عرفت عشان اخوفه. press to ايش cast a spell. بس ما ادري وشو هذا اللي اضغطه. يا اخي لاعبين علينا بصراحة، لا اصوات ولا ازرار عدلة، حتى اني ابغى العب باليد مو مخليني. يعني ايش هذه الوقاحة فيكم؟ ما تخلون واحد زيي يلعب.
you have just. طيب شوف خلنا نضغط كيو ما في، نضغط تاب ما في، نضغط ذا ما ينفع. ايش هذا الزر؟ هذا؟ لا مو بهذا. 5 لا هذه المفروض ما تصير ازرار زي كذا. هذه لا ما ينفع. كابس لوك لا، حتى كابس لوك مو ولا. مين اللي بيوقف اللعبة عشان يسوي كاست سبيل؟ اوكي اصلا عادي. سبيس اوكي. اوكي ايش هذه الوساخة؟ إن هذه وقاحة منك أيها الملعون، إن الضفدع يراقبني. سبيس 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 سبيس. لا ما أبغى انقص الجدار زي كذا، أبغى أتعلق هنا. أوكي بعدين لا. أوكي أصعد فوق بعدين زي كذا. اوكي حلو اصعد فوق حلو. اوكي صعدنا بعدين اجي زي كذا، بعدين زي كذا حلو. نايس. حسين تعرف سبيس اتخبى. اضغط مدة. ها اي عدل اضغط مدة عشان يتخبى. ناخذ هذه مع انه ما ادري ايش تسوي، بس ناخذها ليش لا. يا وسخين يا اخي بدون اصوات. ليه ما الحكمة قلومي كيف تقول لي حلوة يا الوسخ عشان اشتريها واخسر عليها فلوس صح؟ حطوا اللوم على قلومي. تعليقات كتبوا قلومي الله يسامحك، مو بكلومي كتبوا قلومي الله يسامحك. اوه حركات اننا جالسون نتدرب، ما ادري ايش الفائدة بس. اوه حركات جلسنا قمنا ندعي وبعدين هذا صارت عندنا. اوكي ناخذ هذه الحين بعدين نحطها هنا صح. ايها الملعون لقد ارعبتني، ما هذا ايها الشايب السريع؟ يقول لي اضغط هذا تو كاست سبيل. يا اخي ما اعرف اضغط ماذا ارجوك اخبرني. سبيس has been set as your current selected. If move صح. اوه انني اريدها. will find it more difficult to spot you in this small form. اوكي الحين انا ارنب. نايس اوكي انا ارنب. بعدين press again to. اوكي حركات. احنا نينجا مو بسحرة صح؟ ليش نقدر نسوي هذا الشيء اجل؟ لا عرفتني. هاي المفروض في اشياء يا اخي. خلاص يعطيكم العافية، اتمنى استمتعتوا. الله يسامحك قلومي قصيت علينا، خليتني نشتري لعبة بدون اصوات. هذا كل اللي كان عندي، والسلام عليكم.